switch. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبنائي وبناتي طلاب الصف السادس الابتدائي لغات، أهلا بكم مرة تانية إن شاء الله. النهاردة هشرح لكم lesson 2 بيتكلم عن إيه؟ عن ال ordering and comparing integers. بس قبل ما نبدأ الشرح الدرس يا ريت تعملوا لي لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وتعمل شير للفيديو لكل زمايلك، وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا هنبدأ مع بعض ونقول بسم الله. ordering and comparing integers. زي ما اتفقنا ان لما باجي اعمل representing للintegers على النمبر لاين دايما بخلي الزيرو فين؟ at the middle زي ما احنا شايفين، وبعدين to the right البوزيتيف integers، برافو، to the left النيجاتيف integers. واتفقنا المرة اللي فاتت ان انا النيجاتيف integers دي لازم هتكون smaller than any positive integers، يعني any negative integers is smaller than any positive integers. وعرفنا كمان ان كل positive integer له opposite او له inverse، الانفرس بتاعه اللي بالنيجاتيف. يعني انا الانفرس of 1 equal negative 1، inverse of 2 negative 2، inverse of 3 negative 3. طب inverse of negative 6 positive 6. طيب اتفقنا ان moving to the right the numbers increased. كل ما بمشي في اتجاه الرايت كده النمبرز بتاعتي بتحصل ايه؟ الفاليو بتاعتها بتكبر. طيب بمعنى لو انا قلت الزيرو is smaller than ال1 is smaller than ال2 is smaller than ال3. برضو any negative integer is smaller than any positive integer، يعني negative 1 is smaller than الزيرو و smaller than ال1 و smaller than ال2 and so on. negative 2 is smaller than negative 1. طيب من خلال النمبر لاين ده نقدر كده نستوعب شوية حاجات. ان انا if I want to move ascendingly او if I want to arrange numbers ascendingly يبقى we should move to to the right. طيب لو احنا هنعمل descending order يبقى moving to the left. يعني لو جيت لنيجاتيف 4 دي هلاقي ان نيجاتيف 4 is smaller than نيجاتيف 3. ليه؟ عشان نيجاتيف 4 is to the left of نيجاتيف 3 ونيجاتيف 4 is greater than نيجاتيف 5 عشان نيجاتيف 4 to the right of نيجاتيف 5. تمام؟ كمان لازم اعرف ان الزيرو is greater than any negative integer. zero is greater than any negative integer، يعني zero is greater than أي number negative، negative 1 negative 2 any number. كمان zero is smaller than any positive integer، أقل من أي positive integer. طبعا ده احنا خدناه السنة اللي فاتت في الناتشورال نمبر، واحنا عارفين ان the smallest natural number كان الزيرو. طيب مين هو بقى the greatest negative integer؟ the greatest negative integer مين يا شباب؟ negative 1. negative 1 is the greatest negative integer. تمام. طيب من خلال النمبر لاين كده واحنا شايفين، لو انا مثلا جيت اقول لك I want to get the integer comes after 5، مين اللي بيجي بعد ال 5؟ comes after يعني to the right of 5، او comes after يعني زي adding 1 للنمبر اللي انا عايزاه. انا بقول after مين؟ 5. يعني لو زودنا 1 add 1 على ال 5 هيديني مين؟ 6. يبقى ال 6 دي يبقى ال 6 is the number comes after 5. طب تعالى في النيجاتيف الموضوع هيختلف، هنشوف. نقول مثلا I want the number comes after negative 6. comes after negative 6 يعني adding 1 أو to the right of negative 6 هلاقي مين؟ negative 5. مع إن المفروض في النمبرز اللي بيجي بعد ال 6 مين؟ 7. لكن في النيجاتيف العكس، في النيجاتيف يا شباب العكس، negative 6 to the right of it negative 5. يبقى comes after negative 6 بيجي مين؟ negative 5. تمام.
هنشوف تمارين مع بعض على الدرس دوت، خليكم معايا. هنشوف اول نوع من الاسئله اللي ممكن تيجي على الدرس ده. بيقول لي put greater than or smaller than or equal 4 و 3. ال 4 positive integer و 3 positive integer. خلاص يبقى انا هتعامل معاهم كارقام عاديه خالص. ال 4 is greater than 3. اللي بعدها فاكرين التو بارز دول يعني ايه؟ يعني الابسوليوت تيرم، اي نمبر جوه الابسوليوت تيرم بيتحول لايه؟ لبوزيتيف. برافو عليكم. اي انتجر جوه الابسوليوت تيرم سواء هو نيجاتيف او بوزيتيف بيتحول لبوزيتيف. يعني الابسوليوت تيرم اوف نيجاتيف 4 معناها ايكوال كام؟ 4. والسكند تيرم ب 2. 4 ولا 2؟ 4 is greater than 2. هنا النيجاتيف 12 ونيجاتيف 4. احنا قلنا ان النيجاتيف عكس البوزيتيف، يعني في الطبيعي ان ال 12 is greater than ال 4، لكن في النيجاتيف كل ما انا بمشي يمة اليمين to the right النمبر بايه؟ الفاليو بتاعته بتكبر. لو لاحظنا كده على النمبر لاين هنلاقي هنا مثلا ادي الزيرو، ولو قلنا نيجاتيف 4 هنا، نيجاتيف 12 هنا، يبقى هنا مثلا نيجاتيف 12 وهنا نيجاتيف 4. مين اللي اقرب للرايت؟ نيجاتيف 4. يبقى نيجاتيف 4 is great. يبقى نيجاتيف 4 is great اهو. تمام. اخر واحده معايا في الكولم ده نيجاتيف وبعدين absolute term لمين؟ لل6. نيجاتيف 6. absolute term of negative 6 معناها equal 6. طب والنيجاتيف اللي بره؟ لا ماليش دعوه بيها، هتفضل زي ما هي. فيبقى الفاليو بتاعت الجزء ده او الرايت الليفت بارت ده هيطلع نيجاتيف 6. والسكند التاني نيجاتيف 7. طب which is great؟ نيجاتيف 6 or نيجاتيف 7؟ زي ما اتفقنا moving to the right يبقى النمبر هيعلى. مين اللي هيبقى اكبر؟ نيجاتيف 6. تاني لما يكون في عندي absolute term الفاليو اللي جوه بتتحول لنيجاتيف، بتتحول لبوزيتيف. خلاص. طيب انا عندي نيجاتيف موجوده بره الابسوليوت تيرم دي، ما اقدرش اغيرها وما اقدرش اجي يمتها، فهتفضل زي ما هي، تبقى نيجاتيف 6 والسكند تيرم نيجاتيف 7، يبقى between them greater than. طيب نيجي للي بعديها الكولم التاني. اول واحده 0 ونيجاتيف 2. احنا اتفقنا ان الزيرو is greater than any negative number او any negative integer. الزيرو is greater than any negative integer. طيب 5 اللي بعدها 5 ونيجاتيف 10 برضو any positive integer is greater than any negative integer. ما انا عندي نيجاتيف 3 و3 نفس الكلام، ال 3 بوزيتيف والنيجاتيف 3 بالنيجاتيف، يبقى البوزيتيف هيبقى دايما هو الاكبر، يبقى نيجاتيف 3 smaller than 3. طيب اخر واحده معايا برضو نيجاتيف بره، والابسوليوت تيرم اوف نيجاتيف 4. ابسوليوت تيرم اوف نيجاتيف 4 ايكوال كام يا شباب؟ برافو عليكم، ايكوال 4. بس النيجاتيف بره هتفضل زي ما هي، يبقى نيجاتيف 4. نيجاتيف 4 ونيجاتيف 2 which is great؟ نيجاتيف 2 هي الاول اللي يمت الزيرو اقرب للزيرو، يبقى هي اللي اكبر من النيجاتيف 4. كأني النيجاتيف انتجرز ماشيه بالعكس، يعني مش زي البوزيتيف. البوزيتيف ال1 is smaller than ال2 is smaller than ال3 and so on. عندنا في النيجاتيف لا، نيجاتيف 1 is greater than نيجاتيف 2 is greater than نيجاتيف 3 is greater than نيجاتيف 4. هنشوف نوعيه تانية من الاسئله. arrange in ascending order. ascending او descending. ascending يبقى moving to a to the right. اول واحد عندي بيقول لي الانتجرز الموجوده عندي 1 نيجاتيف 5 ونيجاتيف 1 و 3. ascending يعني from the smallest to the greatest. which is the smallest integer في الانتجرز الموجوده عندي دي كلها؟ the smallest اكيد هيبقى نيجاتيف، طالما عندي بوزيتيف ونيجاتيف اكيد السمولست انتجر هيبقى نيجاتيف. طيب انا عندي نيجاتيف 1 وعندي نيجاتيف 5، انهي واحد فيهم اللي هيبقى الاول؟ انهي اصغر؟
احنا اتفقنا ان نيجاتيف 1 is the greatest negative integer. negative 1 is the greatest negative integer. يبقى اكيد negative 5 is smaller than negative 1. يبقى اول integer هيتكتب عندي negative 5. خلاص النمبر اللي هاخده اعلم عليه عشان ما ابصلوش تاني. طيب after that برضه هاخد negative. ما ينفعش اخد البوزيتيف لان negative 1 is smaller than ال 1 و smaller than 3. يبقى اللي عليها الدور مين؟ negative 1. excellent. ها after that عندي ال 1 وعندي 3 which is the smallest. ال 1. the greatest number here in this group of integers مين؟ 3. كمان واحدة. الانتجرز الموجودة عندي 8 negative 62 negative 19 negative 24 and 0. ركزوا معايا كل ما الفاليو او كل ما النمبر كبر كل ما الانتجر كبر بس بالنيجاتيف هيبقى اكيد هو اصغر واحد. برضو احنا لسه في الاسندنج يبقى اكيد اصغر انتجر هنا هيبقى النيجاتيف 62. نيجاتيف 62 لان هو هيبقى ابعد واحد عن الزيرو خدوا بالكم. وبعدين عندي نيجاتيف 19 ونيجاتيف 24. لا نيجاتيف 24 ابعد من ال 19. وبعد كده نيجاتيف 19. طيب عندي 0 وعندي 8. لا خلاص بقى ال0 وال8. تمام. اتمنى يا رب تكونوا فهمتوا الدرس كويس. ولو عندكم اي تعليقات اي حاجه مش فاهمينها في الدرس ده اي سؤال ممكن تبعتولي وانا هرد عليكم ان شاء الله. يا رب ان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. ما تنسوش قبل ما تمشوا تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. شكرا.